بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. هلا بالفيديو اليوم إن شاء الله تعالى راح أشرح كيفية التحقق من حسابي على التيك توك، هل يحوي على مخالفات أو مشاكل أو ما شابه. هلا عشان أتحقق من الرابط من تحقق من حسابي على التيك توك ما عليه أي مشاكل أو مخالفات لسياسة وقوانين التيك توك، كيف فيني أتحقق؟ الطريقة تكون على الشكل التالي. راح نفوت على الصفحة الرئيسية الخاصة بتطبيق الحساب على التيك توك. بعدها راح نشوف بالأعلى على اليسار في ثلاث شخطات فوق بعض، نكبس عليها ضغطة هيك. بعدها نختار خيار اسمه تيك توك استوديو، نكبس عليه ضغطة. بعدها راح يطلع عندي على الشكل التالي. في عندي هون ننزل لتحت في خيار اسمه أدوات، ننزل لتحت بالأسفل راح يكون في خيار اسمه فحص الحساب، نكبس على خيار اسمه فحص الحساب. هلا عم يتم فحص الحساب على الشكل التالي، عم يتم فحص على جميع الأشياء الموجودة بحسابي، عم يعطيني إشارة صح على الشكل التالي. فأي فيديو عم يكون فيه مخالفات رح يخبرني. هلا عم يعطيني جميع الفيديوهات اللي موجودة عندي هنا حاليا إشارة صح. هلا آخر شي النتيجة رح تطلع بعد ما يتم فحص جميع الفيديوهات. عم يخبرني على شكل الحساب في وضع جيد، شكرا لك على اتباع إرشادات المجتمع. هاي كانت الطريقة بكل اختصار كيف فيني أعمل فحص لحسابي على التيك توك، هل فيه مشاكل أو لا. هلا الفيديو بيكون انتهى، وشوفكم بالفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.